السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. هذا الفيديو هذا غيكون توضيحي شيئا ما، حيت بزاف ديال الناس كيتصلوا بيا وكيقولوا لي حنا كنجيو للبرنوصي وما كنلقاوكمش. كنقول لكم كنعتذر منكم بزاف بزاف، حيت ما بقيتش حطيت حتى شي فيديو من نهار تحولنا من البرنوصي. هذه شي 3 mois باش تحولنا. حنا دابا في سيدي مومن بالضبط، في حي اكدال. يعني حي اكدال راه معروف، سيدي مومن. بالنسبة للناس اللي كيبغيو يجيو المحل، غنخلي لكم رقم الهاتف اول تعليق مثبت، اللي بغى يتواصل معايا مرحبا به، هكا نصيفط له localisation ويجي عندنا المحل direct. وان شاء الله الرحمن الرحيم غنشارك معكم بعض الموديلات او السلعة اللي موجودة دابا ديال papier peint، papier adhésif. كيف ما كتشوفوا معايا هذا ال papier adhésif كاينين فيه موديلات صراحة كثيرة وزوينه، سلعه موجودة، اللي بغى شي حاجة مرحبا به، كنبيعو بالجملة او بالتقسيط. هذا ال papier adhésif كيف ما كتشوفوا فيه لوينات رائعة ومتوفر في العديد من الاشكال. هذا تحجرت كيف ما كتشوفوا، هذا كيجي rouleau فيه 10 متر في الطول على 45 سنتيم في العرض. هانتوما كتشوفوا هذه الطريقة باش كتحل rouleau باش كتركب، راه déjà فيه la colle ديالو، ما كتحتاجش ليه la colle لا حتى شي حاجة باش يتركب. هو PVC كيتغسل وكل شيء. بالنسبة للثمن راه جد مناسب. la qualité الناس اللي خداو علينا راه عارفين la qualité وكل شيء. هادو les modèles اللي كنوريكم، كاين ديال الخشب، كاين simple، كاين بزاف د les modèles. وجبنا كذلك 10 متر على 60 في l'adhésif، شي حاجة خياليه، la qualité روعه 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 بزاف. شوفوا لي ال motif كيفاش داير، وهذا حتى هو ثمنه جد مناسب. ونتمناو اننا نرضيو جميع الاذواق. بالنسبة للناس اللي كيسولوا على la livraison، la livraison كاينه داخل كازا وخارج كازا. بالنسبة للناس اللي خارج كازا راه في la commande كتوصلكم في 24 ساعة، حتى كتوصل la commande كيجيبها لكم livreur، كتاكدوا من la commande ديالكم وعاد باش كتخلصوه. بالنسبة للناس اللي داخل كازا، التوصيل في سيدي مومن راه بالمجان. الناس اللي خارج سيدي مومن يعني كنحسبوا التوصيل 20 درهم، كتوصلك la commande حتى للدار. هذا كنوريكم هنا ال papier peint. papier peint كذلك كاين في العديد من الاشكال. هذا الموديل هذا بالضبط جاي على شكل صباغه الخيال، كيتوفر في ثلاثة الالوان، كاين في هذا البيض هذا، كاين في ال gris غامق وال gris فاتح والباج. صراحة la qualité ديالو زوينة زوينه. هاد ال papier peint هذا راه كيتغسل، كيتمسح بالماء، ما كيوقع ليه حتى شي حاجه، ماشي بحال ال papier peint اللي كيكون غير كاغط، une fois كتوشيه بالماء كيخسر. كاين فيه حتى هذا بزاف ديال les modèles، كاين تحجرت، كاين زواقه، كاين simple. يعني الحمد لله السلعة موجودة موجوده، اي واحد بغى شي حاجة فمرحبا به. وكيف قلت لكم la qualité ما نحتاجش ندوي عليها، حيت الناس اللي خداو كلهم راه عارفين علاش كندوي. هذا بالنسبة للالومنيوم، الناس اللي كيبغيو papier adhésif aluminium على حساب الكوزينه، فراه دخلوا فيه شكالات جدادين رائعين بزاف. هو كيجي فيه 10 متر على 60 سنتيم في العرض. وهادو ديال les marbres، كاين في الابيض زعما ب les motifs مختلفين، وكاين في الكحال، كاين في ال gris. وكذلك دخلنا هذا الموديل هذا ديال الزليج، هو كيجي في الكوزينة رائع صراحه، كان مطلوب بزاف، الناس كيبغيوه. هذا بالنسبة للرخام gris. وكاين الموديلات ديال الزليج، شي حاجة خياليه. نتمنى انهم ينالوا اعجابكم ونتمنى نكونوا عند حسن الظن، واي واحد بغى شي حاجة فمرحبا والف مرحبا، على راسنا وعينينا دائما. غتلقاو الجديد عند شركة بيبو ديكور، لاننا دائما كنسهروا على السلعه، la qualité وكذلك الثمن، الثمن هو الاساس. وبالنسبة للناس اللي كيبغيو ال colle ديال papier peint فهي كذلك متوفرة عندنا. اكيد كتاخذوا ال colle ديال papier peint باش تلصقوا ال papier peint. اما ال papier adhésif راه ما كيحتاجش colle، راه déjà فيه la colle ديالو. مرحبا بكم كاملين في المحل في اي وقيته. حنا كنخدموا من الاثنين حتى السبت، من 8 الصباح حتى 6 العشيه. مرحبا بالجميع، نتمنى نكونوا عند حسن الظن، تسناوني دائما في الجديد. كنغبر عليكم ولكن مرة مرة كنفكركم. مرحبا بكم كاملين.